الاربعاء اليوم ما كانش قادر، كان ما كانش راح يلعب même pas المقابلة تاع اليوم. لو كان نولي نهدر à chaque fois، نهدر نهدر نهدر، هدرت بزاف وسيت بزاف. الناس باش تكون كما يقولوا، surtout les Arbiens، لازم يكونوا على بالهم حاجه. الفريق هذا في القسم الاول، انا كي خلصت مرحلة الذهاب قدمت الاستقالة تاعي وقلت ما نقدرش. الدقيقة هذه اللي راني فيها نهضر فيها، ما جا حتى واحد وما جا حتى واحد عاون وما حتى واحد موقف. c'est la troisième fois consécutive les joueurs يديروا un arrêt، ما كاين حتى مسؤول، ما كاين حتى، je dis bien، ما كاين حتى مسؤول حوس، ما كاين حتى مسؤول حوس باش يدير الحل واسمه، à part، je dis bien، à part monsieur عدلان الجعدي.